الحلقة دي برعاية تاب لينك. لينك ان ذا بايو او الرابط في البايو. كتير بنقرا الجمله دي لو احنا على الانستجرام. زي ما احنا عارفين ان انستجرام بيسمح برابط واحد بس يكون موجود في الاكونت بتاعك. في الحلقه النهارده هنعرف تول جديده وتب جديده هتغير من مفهوم لينك ان ذا بايو تماما. فلو كنت سوشيال ميديا يوزر عادي او حتى سوشيال ميديا ماركتر مسؤول عن بيزنس او حتى نفسك فيما بعد في المستقبل تكرييت او تاسس انستجرام، فالحلقه دي بتاعتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تيبس وذ إبس. كان بقالنا فترة كبيرة ما عملناش فيديوهات، بس في مفاجأة كبيرة وحلقة مميزة جدا كان لازم إن أنا أطلع وأعمل حلقة النهاردة. في البداية أحب أشكر تاب لينك إن هم عملوا سبونسر للحلقة دي. الحلقة النهاردة لجميع الناس إلا فئة واحدة، لو أنت ما تعرفش إيه هو الانستجرام. طبعا ولأن وقتكم غالي عليا الكلاشيه اللي أنا بقوله ده. الحلقة دي متقسمة ل3 أجزاء. أول جزء إيه هو تاب لينك، تاني جزء لمين تاب لينك، تالت جزء ازاي هنستخدم تاب لينك. كل الاجزاء دي هتلاقيها متقسمه تحت في الديسكريبشن. هنبدا باول حاجه ايه هي تاب لينك. تاب لينك هي اداه بتسمح لك بوضع رابط في البايو او الديسكريبشن بتاع البروفايل بتاعك. طب وايه الجديد؟ الجديد ان الاداه دي عباره عن مايكرو لاندنج بيج. ايه المصطلحات الكبيره دي؟ مايكرو لاندنج بيج يعني موقع الكتروني مبسط ليك. الموقع ده او المايكرو لاندنج بيج او الصفحه دي سهلة الاستخدام فوق ما تتخيل، وهنشوف دلوقتي. بس من خلال الصفحة دي تقدر ان انت تضيف كل حاجة انت عايز تضيفها. تقدر تضيف صور، تقدر تضيف لينكات، تقدر تضيف مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتك، تقدر تضيف لو انت بيزنس او عندك برودكتس حابب ان انت تبيعها تقدر تضيف البرودكتس. تقدر تعمل كل حاجة اللي تقدر تعملها على الويب سايت تقدر تعملها من خلال التول دي. تاني حاجة التول دي لمين؟ التول دي لجميع الناس، سواء كنت سوشيال ميديا يوزر او حتى سوشيال ميديا ماركتر، عندك بيزنس وعامل صفحة على الانستجرام ليه وبتحاول ان انت تسوق المنتج ده بأي شكل كان، فأكيد التول دي هتحتاجها. تالت حاجة ازاي نستخدم التول دي. يلا بينا دلوقتي. اوكي، دلوقتي هنشوف ازاي هنقدر نستخدم تاب لينك. بمجرد ما بتعمل اكاونت او ساين اب بتظهر لك اليوزر انترفيس دي. في فوق بار موجود فيه page، في statistics، في leads، في add-ons، في settings، وفي كمان اللينك اللي انت بتختاره للهوم بيج او المايكرو بيج بتاعتك. هنبدأ احنا هنا من settings، هنبدأ نختار الثيم اللي يتوافق مع البراندنج بتاعنا. في كمان customized themes على حسب المناسبة، سواء كان نيو يير او هالوين تبدأ ان انت تختاره. بعد ما بتختار الثيم اللي يناسبك بنرجع تاني للهوم بيج. الجميل فيها ان انت تقدر كل حاجة فيك ان انت تقدر تغيرها بسهولة جدا. بتختلف من شخص للتاني، بتختلف على حسب البيزنس، بتختلف اذا كان بيرسونال بروفايل او بيزنس بروفايل، بتختلف على حسب نوع البيزنس بتاعك، هل بتقدم سيرفيس ولا لا، هل السيرفيس دي الناس تقدر توصل لها عن طريق الاونلاين، هل بتبيع سيرفيس عن طريق الانستجرام. اسئلة كتيرة طبعا بتختلف من شخص للتاني، وبتختلف الواجهة على حسب ما انت عايز. هنا زي ما احنا شايفين انا ضفت السوشيال ميديا بروفايلز بتاعتي، ضفت كمان طريقة او وسيلة نتواصل بيها، الناس تقدر تتواصل معايا بيها، هي الواتساب، وكمان ضفت اخر الفيديوهات للتشانل. كمان الناس اللي حابة تبدأ تتراي تاب لينك تقدر تدوس هنا وتوصل له. فدي واجهة انا شايف ان هي بالنسبة لي جميلة جدا، كفاية مغطية كل الاشياء اللي انا عايز اضيفها على المايكرو لاندنج بيج. فده بالنسبة لي خلاص. هروح على statistics هنا، وهنا دي الإحصائيات أو الداتا أناليسيز. هنبدأ نشوف بشكل يومي وأسبوعي وشهري إيه الأكشنز اللي تمت على البيج بتاعتي. زي ما احنا شايفين في already حد داس على try tap link now، في سوشيال ميديا بروفايلز اتداس عليها مرة، سواء كانت الفيسبوك، اليوتيوب اتداس عليه مرتين، الواتساب اتداس عليه مرتين، which is حاجة بالنسبة لي حاجة very satisfied، لأن أنا لسه مجرب تاب لينك من فترة قريبة جدا. الليدز لو انت already البيزنس بتاعك او انت already عامل collecting leads او بتجمع leads، تقدر ان انت تلاقي الليدز بتاعتك هنا. add-ons، الاد اونز هنا اللي تقدر تضيفها، تقدر تضيف حاجات كتيرة ابتداء من جوجل اناليتكس، ليجل انفورميشن، ميل شيمب، على حسب كل بيزنس. بس في الحالة بتاعتنا احنا مش ضايفين اي اد اونز. هرجع تاني لسؤال مهم جدا ممكن ان الناس تسأله. طيب بالنسبة للتول دي ايه البرايفسي بوليسي بتاعتها؟
قبل ما اعمل الحلقه دي رحت وقريت البرايفسي بوليسي بتاعتها، وتقدروا طبعا تروحوا على الويب سايت وتقروها. بس ببساطه اقدر اقول لك ان التول يعني فيري سيف، مفيش اي خطر منها. طيب حاجه كمان محتاج ان انا ابينها هي البرايسنج. طيب هل اقدر استخدم لازم اشتري التول؟ لا، في اوريدي بيسك او فري فيرجن، في اوريدي برايسنج برو باكج، في اوريدي بيزنس باكج. تقدر ان انت تختار على حسب كل واحده فيهم وعلى حسب احتياجاتك انت كشخص او بيزنس ايه اللي انت هتحتاجه. انا دلوقتي على البيزنس بلان بقدر ان انا اريسيف بيمنتس، عندي CRM سيستم بتاعي، عندي اقدر ان انا استقبل نوتيفيكيشنز، ابلكيشن فورمز اقدر اعملها، في فاسيلتيز كتيره وفي حاجات كتيره الصراحه البيزنس بلان بتقدمها. بس انت لو مش محتاج اوريدي او ما عندكش بيزنس بلان او مش هتحتاج كل الفيتشرز دي، تقدر تختار البرو بلان. بس انت لو مش محتاج كل الفيتشرز بتاعت البيزنس بلان، اظن ان البرو بلان هتبقى المناسبه جدا ليك. ليه؟ لان هي بتقدم حاجات كتيره فوق البيزك بلان، زي ان انت تقدر تسكيدجول الديسبلاي اوف بلوكس، تقدر تغير يعني تقول له انا عايز الشهر الجاي علشان انا منساش تغير لي المنظر بتاع البلوكس، تقدر تشوف الستاتستكس بتاعتك، تقدر تغير الكالر ثيم، تقدر تحط اوريدي فيديو بلوكس. كمان في insert an HTML كود، يعني لو انت حضرتك عندك كود معين وعايز تضيفه على المايكرو لاندنج بيج، ففيل فري ان انت تو اديت. دلوقتي انت لو عندك كامبين او حملة اعلانية على السوشيال ميديا، بتحتاج ان انت تعرف كام واحد جالك من انهي قناة. يعني لو انت عامل الحملة دي على الفيسبوك وتويتر ولتسي لينكدين، عايز الناس ان هي تشترك في الحملة دي، بتبدأ ان انت تطبق بيكسلز على او كونفرجن تراكنج على الكود او على الصفحة اللي انت عايز تشوف الناس دخلت عليها، وبتبدأ تعرف جالك كام واحد من انهي تشانل، جالك كام واحد من الفيسبوك، جالك كام واحد من تويتر، جالك كام واحد من لينكدين، وعلى اساسه بتبدأ تحدد نجاح الحملة. انا شايف ان لينكدين مش مأدي كويس، فبتقدر ان انت تنفست او توفر على نفسك في التشانلز او البلاتفورمز اللي عليها كونفرجن عالي. طيب نرجع تاني لمرجوعنا. هذه ببساطة شديدة التول تاب لينك. تقدر ان انت طبعا تجربها، تقدر تفوت على اللينك موجود في الديسكريبشن، تقدر ان انت تهاف فان ويعني بلاي اراوند ات. اتس فور فري، مش هتخسر حاجة، مش هتدفع حاجة. ابدأ ان انت شوف، ويا ريت تشاركني برأيك في الكومنتس. وزي ما انا وضحت، التول بالنسبة لي انا شايفها ان هي جميلة جدا. بالنسبة للبيزنس اللي انا ماسكه، شايف ان هي مقضية الغرض وزيادة. يا ريت لو واجهت اي مشاكل او عندك اي فيدباك او حتى عندك امبروفمنتس ليها، يا ريت تسيبهولي في الكومنتس، او تبعت لي على طول على الواتساب، او تبعت لي حتى على اي مواقع من مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتي. وان شاء الله باذن الله هقدر ان انا افيدك اذا كانت مشكله، او حتى ان انا اوصل رايك للشركه نفسها، وبحيث ان اي ابديت او اي ابجريد ان شاء الله باذن الله ياخدوه في عين الاعتبار. وكالعادة أتمنى أن الحلقة تكون ضافت لكم معلومة جديدة، وما تنسونيش باللايك والشير. شكرا لكم.